السلام عليكم، تنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نشارك معكم واحد الوصفه ديال السهال الكحبه. عندي الشريحه، عندي هنا رابعه، وعندي الثومه خليتها بالقشور ديالها باش ديك الفائده ديالها ما تطيحش في الماء. القشور ديالها غادي نشدها، غادي نديرها في كسكاس وغادي نفورها. هاد الوصفه زوينه مزيانه اللي عندهم صدر عامر، نزلات البرد اللي كاينه دابا. سميتو غندير سميتو في سمحولي غادي ندير الكسكاس، غادي نفورها في البرمه كسكاس، وغادي نزيد عليها هاد الفصوص ديال الثومه وهاد زيت البلديه، حتى غادي تفور لينا هذيك الشريحه. عاد غنشدها نطحنها في طحانه ديال مطيشه، نطحنها وعاد نزيد عليها زيت البلديه. كنعتذر على بعض الاخطاء. غادي غندير هاد السلوفان، غادي نديرو على الكسكاس وغادي نهبطو باش تفور دغيا، وغادي نكفي عليه التبصيل. بحال هكا ونخلي شويه باش نهز التبصيل، وغادي نديرو الفوق. هاو درتو في البرمه، هاد الوصفه رائعه اللي عندهم صدر عامر والكحبه. بعد ما طابت لينا الشريحه ديالنا هي والثومه، غادي نطحنهم في هذه غادي نحيد القشور ديال الثومه، غادي نشدها نعصرها الثومه. بعد ما درتهم غادي نشد الثومه بحال هكا وغادي نعصرها. انا بغيت الثومه شويه، كثرت شويه. طرحنا بحال هكا، غادي نعصر الثومه بعد ما طحنتها تجي على هذا الشكل هذا. غادي نحركها مزيان وغادي نزيد عليها زيت البلديه. كما درتو الزيت غير مزيانه، وغادي نشدها نديرها في قرعه، وغادي نديرها في الثلاجه، في الباب ديال الثلاجه. ديروها في الباب ديال الثلاجه وبحال هكا تاخذوا معلقه من الليل حتى تاكلوا تسالوا وتاخذوا معلقه. نتمنى هذا الفيديو يعجبكم وتجربوه، والله يشافي الجميع، ويرفع علينا هذا الوباء. وما تنساوش ديروا لي لايك وجيم، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.